الألباني وابن باز وابن عثيمين هل هم من العلماء؟ إذا كنت متشنجا وترى هؤلاء أئمة العصر وأنهم هم أهل الإجماع كما قال علي عبد الحميد، وأن المخالف لإجماعهم يعني يكون قد خالف إجماع أهل السنة، فأنت يعني أرجوك أن لا تستمع إلى كلام الآخر. إذا ما رأيت الصورة والكلام عن القوم وأن المتحدث هو فلان الفلاني وشتمت قبل أن تدخل، فأنت إنسان حالة ميؤوس منها. الآن أريدك أن تفكر بعقلك. هل هؤلاء الثلاثة من العلماء؟ ما هي العلوم التي أسسوها وأضافوها إلى المكتبة الإسلامية؟ الكلام الجديد، الكلام الذي يجمع ولا يفرق. الألباني ما هي الدعوة العريضة التي أتى بها؟ علم الحديث، علوم الحديث 8 على ما أذكر، أهمل 7 منها واشتغل في واحد وهو التخريج. وفي تخريجه ما الله به عليم. أكثر شخصية أثارت جدلا في العصر الحديث هي الألباني وتخريجات الألباني وتصحيحات الألباني. نعم، غال به قومه فقدموه على البخاري فقالوا أخرجه البخاري وصححه الألباني، ولكن الواقع هل شخص مثل الألباني يحكم على الحديث الواحد مرة بالصحة ومرة بالضعف وأخرى بالوضع؟ هل هذا منهج سوي؟ علم الحديث القائم أصلا على الرواية كيف يكون بلا رواية؟ الكلام لهم الثلاثة هؤلاء ابن باز والألباني وابن عثيمين يعدون أنفسهم محدثين. كيف يكون علم الرواية بلا رواية؟ علم الرواية بلا رواية، ليس عندهم أسانيد، لم يروا هذا العلم عن أناس على طريقتهم وشاكلتهم، ولا يوجد عندهم إسناد إلى هذه الطريقة. الثلاثة يخالفون منهج الأمة الإسلامية في اعتماد العلوم بعد أن استقرت: حديث، فقه، تفسير، عقيدة. هم يجعلون علم الحديث وحده لا شريك له الحاكم على سائر العلوم. هذه الطريقة خطأ، إضافة إلى البدع الأخرى التي جاءت: ابتداع أقوال ما أنزل الله بها من سلطان، تكفير المسلمين، نقض إسلام المسلمين. وثالثة الأثافي حينما جاءني تسجيل لابن باز وهو يقرأ كتاب الله تعالى. ماذا يقول الطفل الأزهري الذي له من العمر 7 سنوات وهو يحفظ كتاب الله تعالى، ويرى الشيخ بن باز الذي قدم على السابقين واللاحقين وعلى الأوائل والأواخر وهو يخطئ في مقطع من سورة الملك عدة آيات بأكثر من 30 خطأ؟ كيف أنا أتبع إنسانا يكون على هذه الشاكلة؟ نعم يا أخي، أنا أراعي زهد الشيخ بن باز وأراعي حبكم له وأراعي تعظيمكم له وكذا، ولكن أكثر من 30 خطأ في 3-4 آيات من سورة الملك. ابحث في يوتيوب، اكتب قراءة الشيخ بن باز، اسمع إليها، أنت اسمع. إذا رواية بلا رواية، حديث يعني رواية يعني بلا رواية، ودراية بلا دراية، ما هو يدعون اجتهاد، كلهم يدعي اجتهاد ولم يحققوا علومه. هذا ابن عثيمين مر عندنا سابقا أن هو وشيخه ابن سعدي لا يفهمان بيتين من أبيات الألفية التي هي من الشيخ أبو سنة رحمه الله قال لي: انتهينا من شرح ابن عقيل في الصف الرابع الابتدائي. واحد قريب للألباني يظن ابن أخيه يسألون عن فلان وفلان من أئمة علماء الحديث، يقول: هؤلاء ليسوا علماء. لماذا؟ لأنهم لم يستفيدوا من علمهم. كيف يستفيدوا من علمهم؟ يستفيد من علمه حتى يكون محدثا لابد أن يطعن بالسابقين. ما دام اقتنع بكلام السابقين في الحديث، ما دام اقتنع بمذهب أبي حنيفة في المسألة، إذن هذا ليس بعالم. حتى يكون عالما لابد أن ينقض مذهب أبي حنيفة. فهم يفهمون الاجتهاد على أنه المخالفة. بن باز لا يحسن القرآن، الألباني أساسيات العقيدة لا يعلمها، وقد تحدثنا عن هذا في تسجيل خاص في قضية النزول وكيف يتكلم. يقول يدبر حاله، ربنا يدبر حاله، يدبر صفاته سبحانه، الصفات من قبل التدبير، ذات الله العالية تدبر سبحانه وتعالى علوا كبيرا. ابن عثيمين لا يفقه التنازع ويقول لهم إن الورقات ورقات الجويني كافية في الاجتهاد. كيف يكون عالما من كان سقفه في أصول الفقه ورقات الإمام الجويني؟ الهالة الإعلامية، التضخيم، التعظيم، التقديس، التبجيل في غير محله، الإرهاب الفكري لمن يرد عليهم. من أنت حتى تتكلم في هؤلاء؟ لتحصل علومه أولا. من قال لك يعني أن هؤلاء على علوم عظيمة جدا؟ رأيناها ورأينا فيها هزال عجيب جدا. قارن أنت يعني مثلا قارن بين كتاباتهم وكتابات الحافظ السيوطي مثلا،
السيوطي كتب الإتقان في علوم القرآن، وكتب مثلا الدر المنثور، هذا في الأثر، وكتب مثلا المزهر في علوم اللغة، وكتب في جميع العلوم. قارن بين ما كتب هؤلاء الناس وكتبه السيوطي، وهم لا يرتضون السيوطي ويهزون به بكرة وعشية. قارن بين ما كتبه هؤلاء وبين ما كتبه مثلا الطاهر بن عاشور، وكل ما أدركه. الطاهر بن عاشور هذا التونسي، أو كل هؤلاء أدركوه. انظر إلى تفسيره، وانظر إلى كلام هؤلاء حينما يتكلمون في التفسير، يدعون الحديث. قارن بين كلامهم وكلام الشيخ ابن الصديق عبد الله بن الصديق الغماري حينما يتكلم. الحقيقة هناك مغالطات كبيرة، وهناك غلو هائل، والحقيقة مع الأسف الشديد أقولها وأنا مرتاح مطمئن لها، إن هؤلاء القوم يعني نعم اتبعهم السلفية والوهابية على أنهم شيوخ كبار، فهم شيوخ بالنسبة لمن تبعهم، أما بالنسبة لعلماء أهل السنة فليس لهم وجود يذكر، بل كثير من أقوالهم وآرائهم تذكر على سبيل التندر والضحك في الأوساط العلمية كما رأيته مرات وكرات. إذن لا يصح اتباع هؤلاء الناس، ولا يصح الغلو فيهم، ولا يصح تقديمه على أئمة الإسلام، لأنهم لم يحصلوا أدنى علومهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.